الناس وخايف على الناس. فدي يعني انا عاوز اقول لك دي كان لمصلحه الناس. دي طيب كانت لمصلحه الناس. طيب عشان ما نزعلش حد مننا هناخد استاذ امير من الشرقيه نشوف عايز يقول ايه الاستاذ طلعت السادات ونكمل حوارنا. استاذ امير اهلا بيك. يا اهلا بكم يا فندم. اتفضل يا فندم. انا حابب اعمل مداخله مع الاستاذ طلعت السادات اتفضل يا فندم. باعتباره احد رموز العمل السياسي في مصر، وانا بعتبره فارس البرلمان بلا منازع. ولما الاستاذ طلعت السادات بيتكلم له حق يتكلم، لانه في وقت ما كان الناس بتميز على النظام الماضي وبتخطب ود الرئيس الدوله، كان هو الوحيد اللي بيميط بكل الفساد لحسني مبارك. فله حق يتكلم والناس تسمع له. وانا على يقين ان شاء الله تعالى ان مصر محتاجه فتره استقرار، وان احنا داخلين على مرحله نهضه كامله ان شاء الله. ان شاء الله. ومحتاجه تضافر كل الجهود. ان شاء الله. ومش عاوزين نزايد على الثوره ولا نزايد على المجلس العسكري. وندي فرصه للعمل السياسي، وجو الحريه الموجود هو يقي مصر من ادعياء الحريه وادعياء الثوره وادعياء الوطنيه. نديهم فرصه في جو الحريه. شكرا ليك يا استاذ امير. شكرا ليك يا استاذ امير على تليفونك، واعتقد وجهه نظرك وصلت. هنرجع تاني. انا عاوز اقول حاجه. اتفضل. انا لما بقول ان رئيس الجمهوريه اللي يجي ده طبعا هيبقى منصب شرفي زي لبنان كده. شرفي بمعنى ايه؟ شرفي بمعنى انه مش هو اللي بيدير البلد، هو هيبقى نظام برلماني رئاسي. انت تتمنى ان هو يعني انت بتتكلم على نظام كمان البلاد، عايز يكون نظام يعني رئيس الحكومه رئيس الوزراء ده هيبقى جاي من الاغلبيه اللي في مجلس الشعب بتشكل حكومه. ده اللي بيدير البلد فعلي. رئيس الجمهوريه زي لبنان كده حكم بين السلطات. لو مجلس الشعب متخانق مع الحكومه هو يفصل بينهم. رئيس الحكومه اللي جاي ايا كان بينتمي لاي تيار على راسي من فوق. في تصريح ليك يا استاذ طلعت قلت ان رئيس الجمهوريه القادم هو رجل عسكري. اتمنى هذا، واتمنى ان شعب مصر كله يسمع كلامي ده، لان ده لمصلحته. ورئيس الاخوان قلت كمان رئيس الاخوان هو رئيس الوزراء هو من الاخوان المسلمين. فلما سئلت يعني مين فقلت انا عندي الاسامي بس مش وقتها. لا هم فيهم ناس محترمين. يعني قلت انا عندي الاسامي تحديدا مين هيكون رئيس جمهوريه ومين رئيس الوزراء. فالمتابعين مين رئيس جمهوريه دي انا ما اقدرش اقول هو مين. لكن لما اجي النهارده اقول الاخوان المسلمين، افترض ان هم شكلوا نسبه 65% من مجلس الشعب، اذا هم هيشكلوا الحكومه مرتاح. اما تيجي تقول لي مين، كلهم ناس افاضل. إن اتكلمت عن الدكتور محمد مرسي، انا باركت له اول ما مسك رئيس الحزب بتاع الاخوان. كلمته في التليفون وقلت له مبروك يا دكتور محمد. قلت له دي حاجه بتسعدني لانه كان زميلي في مجلس الشعب وراجل عالم من علماء الهندسه في مصر. لو الدكتور سعد الكتاتني ده عالم من علماء الكيمياء زي زويل كده، راجل محترم جدا. في نوعيات محترمه جدا موجوده. إذا لو جه رئيس الحكومة من الإخوان المسلمين أو من حزب مصر القوم، بلاش عشان ما حدش يقول حاجة، أهلا وسهلا بيه. مصر ولادة فيها رجالة. لكن رئيس الجمهورية لا ما حدش يتكلم في الموضوع ده. ومع احترامي للبهوات اللي مرشحين نفسهم أو بيتمنوا إن هم يرشحوا نفسهم، مع احترامي وتقديري ليهم، أرجو إن الموضوع ده مش هزار. طيب يعني في سؤال موجه لحضرتك في السياق اللي بتتكلم عنه. كاتبين مجموعة أسماء، ويعني هم الأسماء اللي أعلنوا عن نيتهم الترشيح لرئاسة الجمهورية يا سيدي هم ناس أفاضل كلهم. يعني حتى بدون ذكر أسماء هم اللي احنا عارفينهم فلان وفلان. يعني كاتبين كلهم ناس كويسين، لكن مش في الوقت ده. مش في الوقت ده، مش وقتهم. أنا بمر بمعترك خطير
انتوا مش واخدين بالكم، مصر بتتفجر من الداخل. مصر الخطر حوالين منها من كل يمه. بصوا على ليبيا واللي بيجرى، بصوا على السودان واللي بيجرى، بصوا على فلسطين واللي بيجرى، بصوا على اسرائيل. الدبابات الاسرائيليه دخلت المنطقه الامنه اثناء الثوره. ال8 كيلو الدبابات دخلت. مين اللي هيقف؟ مين في الاسامي اللي انت قلتها دي يفهم حاجه من اللي انا بقولها دي؟ ولا يقدر يتصدى ولا يقدر ياخد قرار؟ مين؟ بس اعتراضك على الاسماء دي يا استاذ طلعت، واعتقد اعتراضي في المرحله دي ده سبب اسئله المشاهدين على الاس ام اس. اعتراضك عليهم مش بسبب ان انت عايز بس حد عسكري، ده في اعتراض واضح على كل شخصيه. يعني حد قلت ان هو عايز يقضي نهايه الخدمه على شخصيه ما، شخصيه تانية حد جاي من بره مش هيجي يحكم لنا من غير زعل يعني. انا بطالب بان رئيس الجمهوريه اللي جاي يبقى راجل بصحته. يعني هنسند بعض يعني تحت الكام كده؟ يعني لما يبقى 55 سنه كويس. ده انت كده استبعدت ناس كتير. يعني حتى لو مش رجل عسكري انت كده استبعدت ناس كتير. يا دار مسنين بقى. لا مم. هم ناس كويسين لكن مش وقتهم دلوقتي. يبقوا يرشحوا نفسهم لما نعدي الازمه. احنا في ازمه. مصر في ازمه. الامه العربيه في ازمه. امريكا بتلعب معانا، بتغير. امريكا بتفهمنا او بتحضرنا الى ان هي هتغير البدله بالجلابيه. امريكا عاوزه كده. امريكا ليها مصلحتها واسرائيل ليها مصلحتها ومصر ليها مصلحتها يا اخي. هو انا لما اجيب النهارده راجل عنده القدره على اتخاذ القرار هو ده عيب؟ هو انا لما اجيب راجل النهارده ما عندوش جنسيه مزدوجه ده عيب؟ لما اجيب راجل ما اشتغلش في البيزنس هو ده عيب؟ لما اجيب راجل عينه مش مكسوره هو ده عيب؟ لما اجيب راجل بصحته هو ده عيب؟ نعدي المرحله دي وبعد كده يا سيدي هاتوا اللي انتوا عاوزين تجيبوه. لكن انا دلوقتي في موقف مصر في موقف صعب مش حلو. فاحنا لازم ننقى بنفسنا بقى ويبقى عندنا انكار ذات ولازم نفكر في مصر. بلاش الطريقه دي. وبعدين رئيس الحكومه يجي. الحكومه اللي جايه دي اللي هتتشكل ان شاء الله عن قريب لو ما فيهاش 10 من الشباب ما تنفعش. عاوز وزير اقتصاد ولد جينيوس فكر يفكر لي ازاي يرفع قيمه الجنيه المصري، ازاي يحط تخطيط لانه يعمر لي منطقه جنوب السويس وخليج السويس عشان مليون شاب مصري يروحوا هناك بدل ما هم قاعدين في التحرير ولا في العتبه ولا في الموسك ولا في باب الشعريه. يروحوا هناك ويكسبوا ويشتغلوا ويبقوا 100 100. استاذ طلعت حضرتك بتقول ان الفتره دي هي فتره ان احنا لازم نلم مصر في حاجه اهم بكتير قوي من الصراعات الشخصيه لكن على العكس شفنا حضرتك في الفتره الاخيره واحد رموز المعارضه ايضا قبل ثوره 25 يناير الاستاذ مصطفى بكري في حوارات مختلفه في اماكن مختلفه مشاحنات ولدرجه ان في وصل الامر الى اشياء بتكتب على صفحات الجرائد وبلاغات بتقدم ضد يعني حضرتك مثلا قدمت بلاغ ضد الاستاذ مصطفى بكري للكسب غير المشروع. ضد نفسي الاول يعني بس قدمت بلاغ ضده. كون انك تقدم بلاغ ضد نفسك دي حاجه بتقول للناس يعني لازم كل واحد يعمل كده. بقول لهم انا لكن ضد شخص اخر بعينه في حد من الحكومه اللي موجوده دي قدم اقرار ذمه ماليه؟ ليه استاذ مصطفى بكري تحديدا؟ وليه استاذ مصطفى بكري في الجريده الخاصه بيه ايضا يعني بيكيل لا هو اصلا من يوم ربنا ما خلقه وهو بالنسبه له انور السادات ده بيكرهه. دي حاجه يعني بتاعته. واللي قاله في حق السيده حرم الرئيس السادات قبل كده يعني ما حدش نسيه. يعني عشان نبقى صراحه حتى يوميها انا قلت له ترضى حد يقول على والدتك كده؟ قلت له تقدر تقول على سوزان مبارك كده؟ ما يقدرش. هو قدم بلاغات ضد الناس كلها وضد الرئيس مبارك. قدم بلاغ ضد محمد حسن الهيكل؟ ما قدمش. قدم بلاغ ضد صفوت الشريف؟ ما قدمش.
المفترض ان انا لما بقدم بلاغات بقدم. انا لما قدمت بلاغ ضد نفسي وجاهز، ورحت ومضيت وكتبت لهم الاقرارات وقدمت لهم الاقرارات وقلت لهم بالمره شوفوا مصطفى بكري عنده كام. استاذ طلعت السادات متعودينك اكتر صراحه، ومتعودينك توصل لنا المعلومه اللي احنا عايزين نفهمها بدون ما بغلط في حاجه. هناخد زميلنا الاستاذ احمد الشارود المذيع الزميل، اعتقد ان ليه سؤال وهنرجع تاني. استاذ احمد اهلا بيك. مساء الخير استاذ هيثم. مساء الخير استاذ طلعت. اهلا وسهلا. الحقيقه حوار شيق جدا وممتع جدا لكل المصريين، الحقيقه بشكركم عليه. كل الشكر ليك. الحقيقه في بس اكتر من حاجه، انا مش هاخد وقت كتير يعني من وقت الاستاذ طلعت ووقت طبعا المشاهدين. اتفضل. بدايه راي الاستاذ طلعت وتعليقه على ان انا كل يوم عندي ائتلاف شباب الثوره، ائتلاف مكتسبات الثوره، لجنه حمايه حقوق الثوره، لجنه مش عارف ايه، عندي 60 لجنه بتطلع كل يوم، كل واحد عايز يبقى بطل على حساب الثاني وعلى حساب مصر. صح. ايه رايه في حاجه زي كده؟ والسؤال الاخير بعد اذن حضراتكم، هل يا ترى الاستاذ طلعت مع تاجيل الانتخابات البرلمانيه ام انعقادها في شهر سبتمبر القادم؟ انا بشكرك جدا وبالتوفيق ان شاء الله. استاذ احمد كل الشكر ليك. هنبدا الاول ناخد بقيه السؤال الخاص باستاذ مصطفى بكري. يعني برضو متعودين منك انك تقولها لنا لا مباشره سريعا عشان انا ما فيش بيني وبينه حاجه شخصيه. ناس زي ما في مشاهده اتصل بحضرتك وقالت لك انها بتقدرك وتحبك وليها ليك مكانه كبيره عندها، وقالت ان برضو استاذ مصطفى ليه مكانه كبيره عندها. عايزه تفهم استاذ طلعت ما يقدمش بلاغ ضد حد، متعودين كده ان هو يعني ما بيشغلش دماغه بتفاصيل كثيره، غير لما يكون في استاذ طلعت في حاجه في الموضوع احنا كمتابعين ومشاهدين عايزين نفهمها. يعني سر اللي بيحصل ده كله ايه؟ انا بفتخر ان انا راجل مستور. جميل. لكن ما عنديش ملايين، ما عنديش. مستور الحمد لله رب العالمين. وثروتي الحقيقيه في الشوارع اللي انا رصفتها على نفقتي الخاصه في دايرتي. ان كنت عملت كوبري عشان الناس تمشي عليه، ان كنت ساعدت شاب من ولادي انه يفتح بيت، هي دي ثروتي. لكن مال ما عنديش مال. لثقتي في نفسي وفي ان ايديا الاتنين نضاف الحمد لله رب العالمين، قلت لاخواننا في جهاز الكسب غير المشروع انا بطالب ان انتوا تتحروا عني، ودي اقرارات الذمه الماليه بتاعتي. لحد هنا ما تزعلش. كون ان انا اقول بالمره شوفوا الاخ مصطفى بكري، هو يزعل من ايه طالما هو راجل شريف؟ ايه اللي يزعله؟ هو انا غلطت فيه؟ انا ما غلطتش. والله الكسب غير المشروع هيطلع يقول الراجل ده ما عندوش حاجه زيك يا طلعت يا سادات وما حلتوش حاجه هو كمان، خير وبركه. لكن يطلع الجهاز ويقول عنده، هنقول له من اين لك هذا؟ مش كده؟ انت معتقد ان عنده. خلي التحريات اللي تقول مش انا. سيبك من ان كنت قدمت مستندات ولا ما قدمت، سيبك من الكلام ده كله. قدمت مستندات طبعا مش مجرد بلاغ ده بقى يا استاذ طلعت، يعني ده بلاغ بمستندات في حقائق حضرتك شايفها. يقول مصدر دخله منين، دي مش عيب، دي ما تزعلوش وما تزعلش اي واحد شريف. الشريف ما يزعلش. اللي يزعل اللي على راسه باطحه وخايف وعارف انه هيتلط ده اللي يزعل. انا ما زعلتش ليه؟ وهي ضد نفسي. لو عندي حاجه ما هتبقى على العلن. هو النهارده جهاز الكسب غير المشروع لا في حبيب عدلي ولا في صفوت شريف ولا اعتقد ان المخابرات العامه ممكن تقف ورا حد. هم دول اللي كانوا بيقفوا، خلينا صراحه، دول اللي كانوا بيقفوا ورا حد. فدي ما تزعلش، الشريف ما يزعلش. اللي يزعل هو اللي مش شريف. اللي بغبغ ويتكلم كتير هو اللي مش شريف. لو حد عنده حاجه ضدي وانا على الهوا معاك اهو ما يقدمها، ما انا اهو. لكن تيجي تقول لي ده اصل هو واخوه عندهم، هو ايه اللي اخوه عندهم؟ بيفكرني بالنكته بتاعت الحاجب اللي راح يتجوز، حاجب في محكمه راح يتجوز، فابو العروسه بيساله بيقول له انت مرتبك كام؟ قال له انا والقاضي بناخد 500 جنيه.
هو سألك القاضي بياخد كام؟ مم. هو بيقول لك انت بتاخد كام؟